ما تيجوا نعرف مع بعض ازاي وامتى بدأت فكرة إنشاء المتحف المصري الكبير. بدأت فكرة إنشاء المتحف المصري الكبير في تسعينات القرن العشرين، وده عشان يكون أكبر متحف في العالم بيضم آثار الحضارة المصرية القديمة. أخذت الفكرة في التطور حتى أصبح المتحف المصري واقعا في عام 2025. نيجي بقى للمراحل اللي مر بيها المتحف. وضع الرئيس الأسبق محمد حسني مبارك حجر أساس المشروع في فبراير 2002 بالقرب من أهرامات الجيزة. بدأت بعد كده عمليات التمهيد وإزالة العوائق الطبيعية، واستمرت نحو 3 سنين حتى تدشين عمليات الإنشاء في مايو 2005. وفي عام 2006 بدأ إنشاء مركز ترميم الآثار بهدف ترميم وصيانة القطع الأثرية المقرر عرضها داخل المتحف وإعادة تأهيلها. في يونيو 2010 افتتحت سوزان مبارك قرينة الرئيس الأسبق حسني مبارك مركز الترميم ومحطات الطاقة الكهربائية وإطفاء الحريق بمشروع المتحف، بعد الانتهاء من المرحلتين الأولى والثانية من المشروع. توقف العمل في المتحف بعد ثورة 25 يناير 2011، ولكن في عام 2014 أعاد الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي العمل بالمشروع. صدر قرار من مجلس الوزراء عام 2016 بإنشاء وتنظيم هيئة المتحف المصري الكبير. وفي يناير 2018 تم نقل تمثال الملك رمسيس الثاني لموقع المتحف عشان يكون أول قطعة أثرية تستقر داخل المتحف. اكتملت أعمال تشييد المتحف في عام 2021 على مساحة نحو 500 ألف متر مربع، بما يشمل بهو المدخل والدرج العظيم وقاعات الملك توت عنخ آمون ومتحف الطفل والمباني الأمامية الخدمية وأنظمة التذاكر والتأمين والمراقبة ومناطق انتظار السيارات. بدأ التشغيل التجريبي للمتحف واللي تصمم لاستيعاب أكتر من 100 ألف قطعة أثرية في 16 أكتوبر 2024. إحنا مصر، أعظم وطن، أجمل بلد. إحنا مصر الأمن والأمان. إحنا التاريخ والعلم